هل فعلا الفن يصعد جي كلاسات وممكن ياخذون شقق بمجمعات سعر الشقة ما يقارب نص مليون دولار إذا مو أكثر؟ لا والله، الفن أبد، الفن خيره خيره زين إذا وصل للكية، يعني 2010، 2014. اما هاي class موضوع اخر بصراحه، يعني موضوع مو اني اقول اخر، موضوع الناس كلها الان باتت تعرفه. هاي يعني هذه الشغلات مو يمنا، يعني هذا مو فن، انا ما اسميه فن. ربما الناس يسمون هذا اعلامية وهذا اعلامي وهذا، انا ما مقتنع بهذا الموضوع ولا اعلامي. مو كل واحد، حضرتك تعرف، مو كل واحد دخل بالوسط الاعلامي هو اعلامي، لا اكيد لا. فهذا الموضوع الناس بدت، يعني حتى ماكو داعي انا اجاوب عليه، لان هسه الناس كلهم هسه يمكن قبالي دا يجاوبون على هذا الموضوع. الفن، مو قلت لك الفن احنا ما وين اكو فلوس، يعني وين اكو انت يعطوك كذا مبلغ دفتر. انا مرات اضحك غير الصدق والله، انا في يوم من الايام، اذا ابي الوقت اكمل لك قصه. طبعا. كان عندي فيلم من السينما والمسرح، الاخويا حسن الشاوي، حسن الماجد، تحياتي له. فدا اصور في واحدة من الانقاض، اطلع انا دكتور مجنون كذا، ماخذين الرسالة مالتي فمن الجنوب، فقاعد على تله في منطقة مهجورة واكو يمنا قريه، فدا يخلون طين علي والقميص مشقق وما ادري شنو، كل ساعة يجيبون الطين ما شنو. من شاف هاي المياه الاسنة ومتدمر ما شنو، قلت لك صار عنده احساس انه هذا ايش قد يطوه عليه. فانا اتفقت ويا المدير انتاج، قلت له هيك راح اقول شغله، قال بس مشي لي اياها، فضحكنا ما شنو. قلت له يا استاذ الله يخليك، يعني هسه والله يعني ما تسوى ذني هاي هسه مدمريني على مر 4 دفاتر. فالرجال قمز لا اراديا قال لي عمي دطوني ورقة وانا هسه منها للصبح قبل بالطين بصراحة. فهذه هو ما يعرف انه اني هالعمل السينما والمسرح وكنت انا موظف وشغله رمزية انا ماخذ عنها، لانه يعني يمكن لانه صديقي حسن، يعني حسن الماجد اذا اشتغل وياه. فأنت الناس فمرات تتصور الفنان فشي. فصدقني هاي ال G class والمدري منو ما ادري شو اسمهم، لان احنا بعيدين عنها، من يقدر يصعد؟ هاي مو يعني مستحيل. هسه الان انا لو اشتغل 20,000 مسلسله بالشهر الواحد هيك، بحيث هيك ما لحق اخذ، لانه مستحيل. يعني اجر، ترى ابسط اجر بالوطن العربي، ابسط اجر ياخذ هو الممثل العراقي. فعلا فعلا. الان نشوف الوجوه الجديدة على الساحة الفنية من فنانين وفنانات بدأوا يستعرضون بحياة الترف اللي يعيشوها، ما نعرف إذا كانت حقيقية أو فيك، ويتباهون بعدد متابعيهم أكثر من رصيدهم الفني. تعليقك لكن باختصار. يعني هو هذه، لأن هو التواصل الاجتماعي هو هيك.